قصيدتي في الشيخ سرحان القرني الصديق الغالي، عندما دعاني لزيارته في ديار بلقرن في سبت العلايا، تقدير للدعوة وتلزيم عصي، مشيت أجدد عهدي بشوف سرحان، ما عاد فيها عنا عذر وتبرير، الجمس جاهز للطواري وبطران والدرب واضح، ما يبي شرح للسير الدير تلقرني، ما بيشرح عنوان أجيه محسب للتعب والمشاوير، راع الجماله ما نسيته كحيلان، ويد السحاب اللي على جوي يسير تدفه رياحه والامطار هتان، زدني على جوك ابداع بتعبير، ابيلها جزل يردد بالالحان، هي ديره تطغى على كل تصوير، فيها يجود القاف ويجيله لسان بلقرن، رجال تقدم بكل تقدير، امجادهم درس لتطوير الانسان، ويطير غرد لا وصلناه يطير، يشوش راسي لا مدحته بقيفان، معروفه اكبر من ذقانات والنير، ولاه غريبه من سلايل هالشان، من روس ربع ما بهم نافخ الكير، هم حاملين المسك والفعل برهان، يحفظ لهم تاريخ ما جاء تزوير، ثوابت فعول على مر الازمان، منهم حماه للوطن بالطوابير، يجزون صف دونه انثار دخان، يشهد بها من حرر القاف تحرير، الشاعر ابن مريس من لاد شيبان، من لابت تقدم على العز وتغير، تبشر بعزك لا اعتزوا شانهم شان، يفخر بعرفه للرجال المناعير، ولا يشهد بشعره على فعل ما كان، واليوم يصرح الوفا دارت بخير، يا كاس بطلات في كل ميدان، يا راس قرم من بلوفا منهجك غير، ترسيلها يوم اخفق فلان وفلان، وقفتك جنبي بلي للمعاسير، زرع جذور تمشي بكل شريان، واليوم يصر حلو فحالنا غير، مخباي مليان ولا فيه نقصان، مفتوح بابي لجل ربع مسايير، واملك كرامة بيتي إن جاه ضيفان، وساعد اللي جاه بالوقت تقصير، افزعله فزعة على قدر الإمكان، والله يعز المملكة ديرته الخير، يحفظ ولي العهد والملك سلمان، ما كان حلم أصبح حقيقة بتفسير، وأنا أحمد الله خير وارزاق وأمان، وتمت بشكر الله بحمد وتكبير، حق علينا نشكره رب الإحسان، وصلاة ربي عد ما صار ويصير، على نبي الحق بإحساس الإيمان. عابد الشيباني.